السلام عليكم، أهلا بكم في حلقة جديدة. حلقتنا النهاردة مهمة جدا بالنسبة لكل المعلمين والمعلمات بوزارة التربية والتعليم والتعليم الفني. من يومين كان في لقاء مع السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي ووزير التربية والتعليم بشأن العملية التعليمية، وكمان تطرق الموضوع إلى الأجور والمرتبات بالنسبة للمعلمين. طبعا في خلال الاجتماع تم الحديث عن نظام البكالوريا، وأكد السيد الرئيس ووجه ان الامتحانات ان شاء الله تكون من الكتاب المدرسي والتقييمات. اما بالنسبه للمعلمين والمرتبات، شدد رئيس الجمهوريه على تطبيق الحد الادنى في المدارس لكل العاملين بالعمليه التعليميه من المعلمين والاداريين. بالنسبه للحد الادنى، كتير من حضراتكم ما يعرفش قرار الحد الادنى الاخير. معانا قرار الحد الادنى الاخير الصادر في شهر يوليو 2026. هنشوف مع بعض عشان كل واحد من حضراتكم يتأكد ان المرتبات اللي بتوصل له بعد تطبيق الحد الادنى ان شاء الله. هنتابع مع بعض دلوقتي جدول الحد الادنى لكل الاداريين وكل المعلمين بالتربية والتعليم. يلا بينا. قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 2170 لسنة 2026، ونشر في الجريدة الرسمية في 13/7/2026. القرار بتعديل بعض أحكام قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 بتقرير الحد الأدنى للأجور للموظفين والعاملين لدى أجهزة الدولة. تعالوا نقرأ قرار رئيس مجلس الوزراء مع بعض قبل ما نروح للجداول بتاعتنا. المادة الأولى زي ما حضراتكم شايفين، اعتبارا من أول يوليو سنة 2026 تعدل قيم الحد الأدنى لإجمالي الأجر الواردة بنص المادة الأولى من قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 وتعديلاته، بحيث لا يقل الحد الأدنى لأجور الموظفين والعاملين لدى أجهزة الدولة والهيئات العامة والخدمية والاقتصادية عما يأتي. الدرجة الممتازة الحد الأدنى ليها في يوليو 2026 14500 جنيه، الدرجة العالية 12250، مدير عام 11250، الدرجة الأولى 9500، الدرجة الثانية 9000 جنيه، الدرجة الثالثة 8750، الدرجة الرابعة 8500، الدرجة الخامسة 8250، والدرجة السادسة 8000 جنيه. المادة التانية بيقول لك طبعا تحسب الحد الأدنى ازاي، وده طبعا بيكلم الجهات المختصة بحساب الأجور والمرتبات. والمادة الثالثة طبعا ينشر هذا القرار في الجريدة الرسمية. عرفنا القرار وقريناه مع بعض وشفنا المبالغ المقررة لكل درجة للحد الأدنى من الدرجة الممتازة للدرجة السادسة. يلا بينا بسرعة نروح على جداول حسن أبو الحسن عشان نعرف حكاية الحد الأدنى من الألف للياء، عشان نعرف كل درجة زادت قد ايه وايه هي قيمة الزيادة في اجمالي الدخل في الحد الادنى. تعالوا نشوف الجدول ده مع بعض. عندنا الحد الادنى للدخل في 2026 اللي هو الصدر السنة دي في يوليو 2026، والحد الادنى السابق عشان نعرف نجيب مقدار الزيادة في الحد الادنى. تعالوا نمسك الدرجة السادسة. الحد الأدنى السنة دي زاد أصبح 8000 جنيه، السنة اللي فاتت كان 7000 جنيه، يبقى كده الزيادة 1000 جنيه للدرجة السادسة، زادت من 7000 السنة اللي فاتت إلى 8000 جنيه السنة دي. الدرجة الخامسة السنة دي الحد الأدنى ليها 8250، والسنة اللي فاتت كانت 7250، يعني الزيادة 1000 جنيه. الدرجة الرابعة السنة دي 8500، السنة اللي فاتت كانت 7500، يعني برضو الزيادة 1000 جنيه. الدرجة الثالثة 7250 السنة دي، والسنة اللي فاتت كانت 7750، معنى كده الزيادة برضو 1000 جنيه. الدرجة الثانية 9000 جنيه الحد الأدنى 2026، السنة اللي فاتت كان 8000 جنيه برضو بزيادة 1000 جنيه. الدرجة الأولى زادت ل 9500 جنيه بدلا من 8500، يعني برضو زيادة 1000 جنيه. مدير عام زادت إلى 11250 بدلا من 10250، يعني الزيادة 1000 جنيه. الدرجة العالية زادت إلى 12250 بدلا من 11250، برضو الزيادة 1000 جنيه. أما الدرجة الممتازة وصلت ل 14500 جنيه
بينما كانت السنة اللي فاتت 13500 جنيه، يعني بزيادة 1000 جنيه. طبعا الدرجات دي هي درجات الخدمة المدنية أو درجات المخاطبين بكل الخدمة المدنية من الدرجة السادسة للدرجة الممتازة. هينطبق نفس الكلام على المعلمين في نفس الجدول، ولكن بدءا من الدرجة الثالثة اللي هو معلم مساعد ومعلم هيكون الحد الأدنى ليهم 8750 جنيه. بعد كده الدرجة الثانية اللي هي معلم أول 9000 جنيه. بعد كده الدرجة الأولى اللي هو معلم أول ألف 9500 جنيه. بعد كده الدرجة اللي بعديهم كبير معلمين أو معلم كبير 11250. بعد كده الدرجة العالية اللي هي تعادل آخر وظيفة في وظائف المعلمين هتبقى 12250 جنيه. برضو الجدول ده ينطبق على أعضاء المهن الطبية بدءا من الدرجة الرابعة وحتى الدرجة الممتازة بنفس المبالغ. الجدول ده للموظفين المخاطبين بقانون الخدمة المدنية من الدرجة السادسة للدرجة الممتازة، وينطبق على المعلمين بنفس المبالغ من الدرجة الثالثة للدرجة العالية زي ما حضراتكم شايفين، وينطبق على أعضاء المهن الطبية من الدرجة الرابعة حتى الدرجة الممتازة بنفس المبالغ.